نعرفوا شنو هما لي كومبوزي اروماتيك، او بعبارة اخرى كيفاش نعرفوا ان داك الكومبوزي اروماتيك ولا لا. دونك عندنا 3 كريتير برانسيبو. الاول هو خصو يكون سيكليك، ما كاين شي اروماتيك ماشي سيكليك. لا دوزيام خصو يكون فيه شي سيستيم كونجوغي، هذه هي لا دوزيام من دوك الخمسه اللي عندنا، من دوك الخمسه اللي سيستيم اللي كونجوغي اللي عندنا. دونك لا تروازيام ريغل خصو يحقق لا ريغل دو هيكل. ريغل دو هيكل تتقول لنا ان خصنا ندير واحد المعادله من الدرجه الاولى ونلقاو هاد ان عدد صحيح طبيعي او ان نومبر اونتي. صافي. دونك تتكون عند 4 ان بلس 2 ايكالا النومبر ديال لي زيليكترون اللي داخلين في كونجوغيزون. يقد يكون بي او دوبليزون، يقد يكون ان دوبلي ليبر. صافي. دونك le composé le plus connu في les aromatiques هو البنزين. دونك نمشيو نطبقوا على الثلاثه ديال لي ريغل نشوفوا واش محققين ولا لا. دونك الاول سيكليك هي كونجوغيزون هو لا ريغل دو هيكل خصنا نحسبو. دونك باش نحسبوا لا ريغل دو هيكل خصنا نحسبوا لي زيليكترون اللي داخلين في كونجوغيزون او لي زيليكترون دي لو كافيتي. دونك عندنا السيستيم اللي عنده بي سيغما بي. دونك هذا هو السيستيم كونجوغي دو كونجوغيزون اللي فيه. صافي. دونك دوبليزون فيها جوج ديال لي زيليكترون بي، دونك 3 في جوج تعطينا 6. دونك تنحلو هاد المعادله هادي ساهل كلشي يحلها تلقاو واحد. دونك بما ان لقينا عدد صحيح طبيعي دونك هذا اروماتيك. دونك هاد 3 لي كريتير محققين فيه. اجيو نصعبوها شويه ونمشيو عاود واحد ليكزومبل اخر اللي هو الفوران. دونك هاد الفوران، دونك هاد الاكسجين عنده جوج ديال لي دوبلي ليبر، ها واحد ها جوج. صافي. دونك اجي نشوفو شنو هو السيستيم اللي فيه. دونك عندنا هنا سيغما بي سيغما بي، ها واحد سيستيم كونجوغي. صافي. عندنا واحد اخر هنا ها ان سيغما بي، دونك عنده جوج لي سيستيم كونجوغي. دونك هاد السيكل كامل عندنا واحد الكونجوغيزون، هنا واحد الموفمون ديال لي زيليكترون هنايا. صافي. دونك واحد سيستيم كونجوغي هنا. دونك الاشكال هنايا اجيو نحسبوا شحال من الكترون داخل في كونجوغيزون. دونك الخطا اللي تيوقعوا فيه الطلبه الاغلبيه تيحسبوا لنا حتى هاد دوبلي ليبر اللي الفوق. دونك هاد دوبلي ليبر راه ما داخلاش في كونجوغيزون، هذا اللي تحت هو اللي داخل في كونجوغيزون. دونك الا درتي 8 هنايا راك مشيتي غلط. دونك هادي غادي ينفعكم حتى في الديوريك باش تحسب لي زيليكترون بي، باش درنا واحد لي دياغرام انرجيتيك. دونك خصك ما تحسبش هذا، حسبتي هذا درتي 8 راه غلط، راه 6 اللي كاينين هنايا. دونك ها جوج دوبلي ليبر، ها جوج دوبليزون مع جوج هي 4 مع الدوبلي الاخرى هي 6. دونك الا حسبنا ان غنلقاو واحد تا هو. دونك بحال البنزين 6 غنلقاو واحد. دونك باش درنا واحد الدياغرام انرجيتيك خصو يكون عندك 3 ديال لي نيفو اللي لتحت عامرين والرابع خاوي. دونك النيفو الثالث هو الاومو والرابع هو البي في. صافي. دونك الا حسبتي حتى هذا قلتي لنا راه كاينين 8 راه عندك غلط. صافي. دونك تو سامبلومون نعاود نمشيو لواحد اكزومبل اخر باش نعاودو نفهمو مزيان. دونك مثلا خدينا سيكلو بوطادي. صافي. دونك باش نشوفوا هاد الثلاثه اللي كنتي واش محققين فيه ولا لا. دونك سيكليك هو كونجوغيزون هو هيكل فينا هو ما عندناش. دونك كونجوغيزون هو عندنا بي سيغما بي، دونك سيستيم كونجوغي. دونك نحسبوا شحال من الكترون داخلين في السيستيم كونجوغي هو 4. دونك جوج ديال ليزون عندنا 4. دونك الا حلينا هاد المعادله من الدرجه الاولى تلقاو 1 على 2. دونك ما لقيناش عدد طبيعي. دونك هذا ماشي اروماتيك، واخا فيه جوج لي كريتير محققين الثالث ما كاينش. دونك تنضربوا داكشي في الزيرو كامل، هذا نو اروماتيك. صافي. هاد جوج اروماتيك. كاين عاود واحد هذا هو لا ريغل اللي غتتبع مع كلشي. مثلا الا خدينا هاد السيكلو هيكسان، دونك السيكل هو كونجوغيزون فينا هو هيكل فينا هو. دونك هذا نو اروماتيك. دونك جوج ديال لي ريغل ما محققينش فيه، دونك نعتبروه نو اروماتيك. وكان عاود واحد النوع ديال لي زاروماتيك او نقدروا نقولوا زاروماتيك مزورين اللي بحال هذا.
دونك تا هذا عندنا سيستم كونجوغي بي سيغما بي صافي. دونك سيكليك هو كونجيغيزون هو هيكل ما كاينش. دونك تا هو عندنا 4 ديال لي زيليكترون في كونجيغيزون. دونك الا حسبناني غنلقاو تا هو 1 على 2. دونك نو اروماتيك. دونك شنو تنديرو باش نردو اروماتيك؟ تنديرو ليه دي بروتوناسيون، تنحيدو ليه واحد الارش هنايا باش يعطينا هنا المواه. دونك راه كرينا واحد السيستم كونجوغي اخر. عندنا قبيله عندنا بي سيغما بي، دابا عندنا عاود بي سيغما لا شارج موان. دونك دابا اجيو نحسبوا ليه لي زيليكترون اونغاجي في الكونجيغيز. دونك عندنا هنا 4 وهاد لا شارج موان تيتعطى بجوج بحال دوبلي تا هو. دونك عندنا 6. دونك الا حسبنا ان غنلقاو تا هو 1 بحال البنزين والفوران. دونك تا هو هذا تنقولوا عليه اروماتيك، ولكن اروماتيك مزور. دونك شنو تنسميو عليه؟ تنسميو سومي اروماتيك. علاش تنسميو هاد السميه؟ لحقاش هادو ما تيكونوش عندنا في الطبيعه، دونك حنا اللي تنكريو. دونك هنايا درنا ليه دي بروتوناسيون باش نحققوا فيه لا ريغل ديال الهيكل صافي. دونك هادو تيتسموا سومي اروماتيك، او نقدروا نسميوه اروماتيك مزور انا بنا بسطوها. دونك هذه هي القاعده اللي تقدر تطبق مع كلشي. قد يكون عندك بيسيكليك تريسيكليك حتى هو تطبق عليه هاد العلاقه سيكليك، طبق عليها الطروا ديال لي كريتير سيكليك سيستم كونجوغي لا ريغل ديال الهيكل واش محقق صافي. دونك الصعيبه شويه هنا هما هادو باش تحسب شحال من الكترون في كونجوغي. دونك ديما خصك ما تحسبش لي دوبلي ليبر اللي داخلين اللي ما داخلينش في كونجوغي، غير اللي داخلين بحال هنايا. حتى البيريدين حتى هي رابع نفس السيستم اي حاجه. دونك هذا هو اللي يبان لي صعيب. دونك هذا الفيديو راه يكون ديسپونيبل في لاشين ديالي، دونك بروفيتيو واستافدوا منه.